السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم دائما على قناتكم أيوب بوان جي. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا البارتي رقم 8 من الدرس ولا من الملخص ديال الدرس ديال السيري نيميريك. دونك باش ندخلوا بعجالة، دونك قبل ما ندخلوا إن شاء الله نحاول نوصلوا هذا الفيديو أكثر 100 لايك باش تساعدوا الفيديو يوصل لأكبر عدد من الطلبة ونبداو إن شاء الله. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفوا السيري التيرني وغنشوفوا الكونفيرجونس ابسولي في نهاية الفيديو. Donc, par définition, UN est une série alternée si UN plus 1 sont du signe opposé. يعني UN و UN plus 1 عندهم إشارة، يعني ما عندهمش يعني إشارة ماشي بحال إذا كانت هذه بليس خاصها تكون أخرى موان. نعطيو exemple très simple. Donc exemple عندك UN bien sûr série UN définie par terme général ديالها UN كتساوي moins 1 à la puissance N صافي. دونك هنا الا جيتي تحسب اي 0 غتجيك هي واحد، يو 1 كتساوي ناقص واحد، يو 2 كتساوي 1. دونك من هنا يعني هنا هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف، هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف، يعني هادي سيت اون سيري التيرني. داكور، سيت اون سيري التيرني لانها من كل يعني من كنتقل من الحد اي 0 للحد الاخر كتغير السين ديالها. الا كملتو هنا اي 3 غتجيكم هي موانزه. دونك هذا مثال بسيط باش تعرفوا سيري التيرني. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا كيفاش الا كان عندنا سيري التيرني نقدروا نحلوا، يعني نقدر نحدوا الناتور ديال هاد السيري هادي غراس واحد التيوريم اللي سميتها تيوريم دو ليبنيز ولا ليبنيز. دونك ليبنيز دونك سوا يو ان اون سيري خاصها تكون ضروري اون سيري التيرني. دونك غادي تجبروا بزاف في التمارين، بلان لي سيري التيرني تقريبا في جميع التمارين ولا اغلبهم غتجبروا بلان ديفيني باغ يو ان كتساوي موان 1 على بويسونس ان بيان سير في ان. صافي، هنا في ان خاصها تكون بوزيتيف. صافي بوزيتيف ولا دونك خاصها تكون بوزيتيف. داكور، دونك باش تبينوا بلي هاد السيري هادي اللي هي سيري التيرني كونفيرجون خصكم تحققوا جوج ديال الشروط. الشرط الاول اون فوا تجبروا شرط واحد يعني ما محققش صافي، يعني سيري ديفيرجون. دونك لي كونديسيون دو كونفيرجونس، لي كونديسيون دو لا كونفيرجونس بروميير كونديسيون هي ليميت. خصكم تحسبوا هاد الليميت هادي وتاكدوا منها منين كيكون ان طونفير بليس لانفيني ياك ديال الفالور ابسولي ديال يو ان اللي هي بيان سير اللي هي الا درتي الفالور ابسولي تولي هي في ان. هي ليميت لوكسك ان طونفير بليس لانفيني ديال في ان خاصها تكون زيرو. هذا الشرط الاول تاكدوا منه. ليميت ديال فالور ابسولي ديال يو ان يعني تحيدوا داك موان زائد على بويسونس ان وتحسبوا الليميت. الا خرجكم زيرو كملوا، يعني الشرط الثاني. دونك هذا يعني ما كاملش، ني با سيفيزون. الشرط الثاني هو تبينوا الفالور ابسولي ديال يو ان ولا بيان سور في ان اون ديكروسونس ولا ديكروسونت اون ديكروسون، يعني تبينوها يعني تناقصيه. دونك اون فوا يتحققوا هاد جوج شروط، كتقولوا سيري يو ان اي كونفيرجونت غراس لهاد التيوريم دو ليبنيز. دونك حاولت هادشي هذا باش هاد الفيديو هذا باش ما يطولش حاولت نلخصو. دونك هادشي اللي تعقلوه في التيوريم ديال ليبنيز اللي كتيح لينا الفرصه باش نحدوا واحد الناتور ديال سيري التيرني بجوج ديال لي كونديسيون. الكونديسيون الاولى هي ليميت ديال الفالور ابسولي ديال يو ان كطون ديال زيرو ولا بيان سور ديال في ان، والكونديسيون الثانيه تبين الفالور ابسولي ديال يو ان ديكروسون يعني تناقصيه. دونك في الامثله ان شاء الله في التمارين الجايه غادي نشوفوا تمارين.
دونك هاد البارتي هادي يعني واضحه. ان شاء الله في التمارين الجايه غنحاولوا نديروا تمارين ديال لي سيري التيرني. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا الكونفيرجونس ابسولي. دونك الكونفيرجونس ابسولي غنديروا مثال ان شاء الله باش تفهموا. دونك كاينين شي سيري نيميريك مديفينين بشي تيرم جينيرال كيكونوا يعني فيهم موان زان على بويسونس ان، و يعني باش تحدد الناتور ديالهم يعني كنرجعوا لهاد التيوريم هادي الكونفيرجونس ابسولي. دونك غنديفينيو سوا ان une série alternée. دونك ماشي بالضروره تكون une série alternée. دونك une série numérique يعني en général numérique. شنو كنقولوا la série numérique UN converge absolument converge absolument si la série ديال يعني définie par un terme général اللي هو الفالور ابسولي ديال UN يكون convergent. دونك هذا هو الديفينيسيون ديالها. دونك سواء ان سيري نيميريك دونك كنقولوا سيري ان كونفيرج ابسوليمون في حاله الا تحقق الا درنا الفالور ابسولي ديال داك ان وشفنا السيري ديالها تكون كونفيرج. غناخذ مثال في الاخير. دونك حنا بغينا حنا نشوفوا حنا بغينا نحددوا بلي ان السيري ان ماشي كونفيرج ابسوليمون، كونفيرجون اي كونفيرجون. دونك ناخذ واحد تيوريم شنو كتقول لك toute série qui converge absolument. دونك الا جبرتي ان converge absolument راه هذا كيعني بلي ان هاد السيري هادي سيت سيري اي convergent. دونك هذه هي الديفينيسيون ديالها. وهاد التيوريم هذه اللي كتخلينا ندوزو من الكونفيرجونس انسولي للكونفيرجونس كونفيرجونس. دونك هادشي اللي كاين. باغ اكزومبل غادي ناخذ واحد المثال. دونك UN est une série définie par exemple terme général UN كيساوي moins à la puissance n sur n au carré plus 1. داكور. مثلا نعطيكم هذا المثال هذا. دونك يمكن لك تخدم ليبنيز، يمكن لك تخدم بزاف ديال الطرق. حنا ان شاء الله نخدموا الطريقه ديال الكونفيرجونس ابسولي. دونك شنو غادي نمشيو نديرو نحاولوا فيما تشوفوا موان زا على بويسونس ان حاولوا تفكروا يا اما التيوريم دو ليبنيز يا اما كونفيرجونس ابسولي. حنا غنمشيو نديرو الفالور ابسولي ديال يو ان. الا درتي الفالور ابسولي ديال يو ان شنو كتعني بلي ان كتساوي هي 1 سور ان او كاري بلس 1. دونك الفالور ابسولي ديال موان زا على بويسونس ان هو 1 لانه يمكن له ياخذ موان زا يمكن له ياخذ 1 وبالتالي القيمه المطلقه ديالو هي 1. نمشي اون فوا ندير الفالور ابسولي ديال ان نشوف السيري يعني دو تيرم جينيرال الفالور ابسولي ديال ان كي دايره. دونك هي هذه سيتون سويت اللي معرفه نسميها في ان. المهم حنا نخدموا بها الفالور ابسولي ديال يو ان. دونك هذه كي دايره هذه راها كونفيرجون. علاش كونفيرجونس؟ يعني غادي تطبقوا داكشي اللي شفنا اللي ديال تيوريم دو كومباريزون. باغ اكزومبل نا 1 سير ان او كاري بلس 1 نحاولوا يعني نماجوريوها. دونك هنايا غتكون كبر منها 1 سور ان او كاري. نحيدوا هذا الواحد غتولي اكبر منها 1 سور ان او كاري. وإلا كانت هذه كونفيرجونس دونك حنا هادشي غادي نقولوا غير شفويا. دونك هذه كونفيرجونت باردون باغ دابخي غايمان لان جوج اكبر من واحد. دونك هادشي راه درناه في الفيديوهات السابقه. الا كانت هذه كونفيرجون يعني حتى هذه راها كونفيرجونت
صافي. اذا الا كانت هذه كونفيرجونت، اذا حتى هذه اي كونفيرجونت. كونفيرجونت. وبالتالي شنو كنقولوا يو ان كونفيرج ابسوليمون. دونك يو ان كونفيرج ابسوليمون. صافي بلا ما نكتبها. وهاد التيوريم هادي كتحنا ندوزو، يعني كنتو تسيري ابسوليمون